بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نجيب عن سؤال يردده الكثيرون في الفترة الأخيرة، وهو: هل التداول من خلال منصة أولمب تريد، المنصة الإسلامية التي تم إطلاقها حديثا، فعلا تتوافق مع الشريعة الإسلامية كما هو معلن من خلال المنصة من أنه حساب إسلامي بدون رسوم تبييت ولا رسوم على سعر الفائدة، وبدون فروق أسعار، وبدون رسوم خفية ولا أصول ربوية؟ بداية، من المعروف أن أولمب تريد هي وسيط تداول عبر الإنترنت، فهي منصة تداول تتيح لك الاستفادة من ارتفاع وانخفاض أسعار الصرف وأسعار الأسهم والسلع، وأن هناك 3 أوضاع تداول على منصة أولمب تريد: الصفقات ذات الوقت الثابت، والفوركس، والأسهم. في تداولات الوقت الثابت أو ال FTT تقوم بإجراء صفقات قصيرة الأجل وتحقق ربحا ثابتا إذا كنت تنبأت بشكل صحيح بالتغير في قيمة الأصول أو حركة سعر زوج العملات في الفوركس. يمكنك أيضا التداول بمبالغ تتجاوز رصيد حساب التداول الخاص بك باستخدام الرافعة المالية التي تسمح لك بفتح صفقات أكبر من رصيدك بنسبة 1:500. أي لو تمتلك دولارا حقيقيا في حسابك يمكنك أن تضارب على صفقة بقيمة $501، حيث تقرضك المنصة $500 مقابل كل دولار. وكم كنت أتمنى أن أقول إن منصة أولمب تريد الإسلامية متوافقة مع الشريعة الإسلامية، لكن للأسف الشديد إنها بعيدة كل البعد عن التداول أو المضاربة أو البيع والشراء وفق الشريعة الإسلامية. ولا عجب في ذلك، لأن هذه الأسواق لم تنشأ نشأة إسلامية ولا أخلاقية، وإنما هي من نتاج الأفكار المالية الحرة التي لا تفكر إلا بكيفية تحصيل المال عن أي طريق كان. أما أهم مخالفات منصة أولمب تريد الإسلامية للشريعة الإسلامية فهي أن الموقع يقوم في الأساس على الخيارات الثنائية، والتي هي قمار على حركة الأسعار، وكل ما بني على باطل فهو باطل، حيث أن هذا المجال لا يناسب إلا المراهنين وليس المستثمرين الراغبين في الاستثمار في العملات أو الأسهم. تعرف الخيارات الثنائية بأنها توقع حركة وتغيرات قيمة أصل أو سلعة معينة بالارتفاع أو الانخفاض عبر الإنترنت في إطار زمني محدد أو مدة زمنية معينة. فهي صنف من العقود التي تعطي المستثمر عند الاستثمار بها نتيجة واحدة من اثنتين: إما أن يربح كل شيء أو يخسر كل شيء، وذلك بحسب مكان الشمعة عند انتهاء فترة صلاحية الصفقة، غير أنها لا تمكن المتداول من تملك الأصل أو شرائه، فلا تمكن المتداول من البيع أو الشراء الحقيقي، بل فقط توقع وتكهن سعر الأصل من خلال الشمعة، هل سيتجه إلى الأعلى ويعني الشراء أو إلى الأسفل ويعني البيع. وقد ذهب عامة العلماء المعاصرين وغالب المجامع الفقهية إلى تحريم هذا النوع من المعاملات، حيث نص على تحريمه قرار مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي، وكذلك المجمع الفقهي الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي ودار الإفتاء الأردنية. وذهب إلى تحريمه الدكتور علي السالوس، أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي. كذلك ذهب إلى تحريمه الشيخ الدكتور علي القراداغي، الأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين، والشيخ محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور وهبة الزحيلي، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور الصديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك بن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفانة. وقد استدلت المجامع الفقهية والعلماء على تحريم الخيارات الثنائية بما يلي: أولا، أن التداول في الخيارات الثنائية إنما هو من قبيل بيع الشخص سلعة لا يملكها اعتمادا على أنه سيشتريها فيما بعد ويسلمها في الموعد، وهذا منهي عنه شرعا بإجماع الفقهاء. ثانيا، أن عقود الخيارات الثنائية عقود صورية ليس فيها تسلم ولا تسليم، وعادة ما تنتهي بالمحاسبة على فرق السعر بين البائع والمشتري، كما أن تداول الخيارات الثنائية ينطوي على الغرر والغش الفاحش، حيث إن الخسارة فيها لا حدود لها،
فقد ترتفع الأسعار في خيار الشراء إلى أكثر مما يتوقع، وقد تنخفض في خيار البيع بأقل بكثير من سعر التنفيذ، بالإضافة إلى اشتمالها على المقامرة، فكل متداول حظه مرتبط بتقلبات الأسواق إما لفائدته أو ضده، فالمشتري يضارب على ارتفاع الأسعار والبائع يضارب على انخفاضها، وعقد الخيار لابد أن يتضمن خسارة لأحد الطرفين في مقابل ربح الآخر، فأحدهما رابح لا محالة والآخر خاسر لا شك فيه، والمكسب الذي يحققه البائع هو ذاته خسارة المشتري، فكون كل واحد من هؤلاء المتعاقدين إما غانما أو غارما هذا هو ضابط القمار المحرم. فهذه هي المخالفة الأولى الشرعية في تعامل المنصة بعقود الخيارات. المخالفة الثانية أن الموقع كما هو معروف قائم على التداول في الفوركس، وقد ذهب إلى تحريم التداول في الفوركس والمنع من الاشتراك فيها دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية، حيث إن العمل في مجال الفوركس في أصله مقامرة وليست مضاربة، حيث تتم المراهنة أيضا على ارتفاع الأسعار وانخفاضها، ولا توجد نقود حقيقية، فالعقد يبقى عقدا سوريا، إذ الصفقات تعقد على مبالغ ليست حقيقية، والوسيط وهي المنصة لا يملك في الحقيقة المبلغ الذي وضعه للعميل كرافعة مالية، إذ أن المبلغ المرصود للعميل ما هو إلا مجرد التزام على الوسيط وليس نقدا حقيقيا، فلا يتمكن العميل من سحبه أو الانتفاع به في غير المضاربة في العملات، فالمضارب يتداول بالعملات بالأرقام قيديا للاستفادة من فروق الأسعار فقط، وليس ثم التسليم أو تسلم فعلي لهذه العملات. لأجل ذلك يستطيع الوسيط أن يلتزم بأضعاف هذه المبالغ الموجودة عنده فعليا، فحقيقة العقد أن الوسيط أقرض العميل ما ليس عنده والعميل باع ما لا يملك، وهذا محرم بالإجماع. المخالفة الثالثة أن المتاجرة في أسهم الشركات تتم دون تمييز بين أسهم هذه الشركات، وقد يقع هذا تحت طائلة التحريم، لأن أغلب هذه الشركات يختلط في عملها التجارة الحلال والتجارة المحرمة والمعاملات الربوية. وقد صدر قرار مجمع الفقه الإسلامي بتحريم التعامل بالأسهم المختلطة، وعلى ذلك فهذه المنصة لم تختلف كثيرا عن المنصة الأصلية لأولمب تريد، فكلاهما يتعامل في الخيارات الثنائية والفوركس، ومعلوم أن ما بني على باطل فهو باطل، وعلى ذلك فنوصي بالحذر من التعامل مع مثل هذه الشركات التي تغري الناس بالربح السريع، فلا يجوز الاشتراك بها ولا الدلالة عليها لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية، ولأنها في البداية والنهاية لم تنشأ كشركة إسلامية. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. بحفظ الله وأمنه نترككم على وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.